جمهور الزمالك يقود الزمالك للفوز بكأس مصر ويعيد على كل الزملكاوية، والعيد أصبح عيدين للزملكاوية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم، عيد مبارك سعيد على كل الحبايب وكل الأصدقاء، وألف ألف مبروك للزمالك، والعيد بقى عيدين لكل الزملكاوية. عيد مبارك على الأمة الإسلامية كلها يا رب العالمين. وما ننساش من الدعاء أهالينا في غزة، في فلسطين، كل المستضعفين في الأرض، إن ربنا ينصرهم يا رب العالمين. وألف مبروك فوز الزمالك، وعيد مبارك على كل المسلمين يا رب العالمين. الزمالك النهارده فاز ببطولة كأس مصر بمباراة بطلها الأول هو جمهور الزمالك. بطلها الأول لغاية يعني من الأول لغاية رقم 100 هو جمهور الزمالك. حط جمهور الزمالك كده من 1 ل 100 وبعد كده ابدأ احسب أي حاجة تاني. الزمالك فاز النهارده وهو في أصعب ظروف اللي بتمر بيه. الزمالك بيمر بأصعب ظروف بتمر بالزمالك، يعني من أصعب المطبات في تاريخه الموسم ده بالذات. موسم حصل فيه مشاكل كتير جدا. الزمالك خسر بطولات، خسر مباريات سهلة جدا، ضيع من ايديه بطولات كانت في المتناول. حصل له مشاكل داخلية كتير، غير 4 مدربين. كابتن ايمن الرمادي اللي فاز النهارده بطولة كاس مصر هو المدرب الرابع للزمالك بعد جوزيه جوميز لما مشي وراح السعودية، وجه بعد كده جروس، وبعدين جه باسيرو، وبعدين جه ايمن الرمادي. فظروف وحشه جدا، ظروف كانت صعبه جدا. فانك انت تكسب البطوله وتكسب كاس مصر وتنهي حلوه النهايات عشان تبدا. اهميه البطوله النهارده انك انت تبدا تبني عليها. اللي دايما لا قدر الله الهزيمه بتفتح مشاكل كتير، والمشاكل كانت موجوده، يعني المشاكل اوريدي موجوده بطبيعه الحال، موجوده جوه الزمالك. فانت كانت المشاكل هتكتر، انما انت البطوله بتهدي الدنيا، تبدا تشتغل، الضغط يقل فيبدا تشتغل بدون ضغط، فتبدا تفكر في اللي جاي ان شاء الله. وباذن الله القدم احسن. ان بس اهم حاجه الاداره تستغل الفوز المعنوي دلوقتي. وحلوه النهايات انك انت بتنهي بفوز، بتنهي ببطوله زي كاس مصر. انت بدأت الموسم بالفوز بالسوبر الافريقي ونهيت بكاس مصر. فابني على كده بقى، ابني على كده، وشوف دعم فرقتك، وشوف المشاكل الفنية عن فرقتك. وعاوز الموضوع يبقى بتخطيط جيد وبتنظيم جيد عشان الزمالك يبقى عنده سكواد كويس، عشان ما تحطش في الموقف الصعب اللي اتحطينا فيه، اللي خرجنا منه الجمهور. يعني لولا جمهور الزمالك النهارده، الزمالك بكل الاحوال حاليا لا يقارن ببيراميدز على ارض الملعب. لو حطينا كفتين مع بعض كده ما فيش مقارنه. فريق كسب لسه بطوله دوري ابطال افريقيا، لسه كسب البطوله من 4 5 ايام. الفريق في قمه مستواه، واحسن فريق في افريقيا، واحسن سكواد في افريقيا، وقمه النشوه بتاعت الفوز، وقمه الزهو بتاع الفوز والثقه، وقمه الجاهزيه. بيلعب الزمالك فريق عنده مشاكل يعني لا حصر لها، ما بين اصابات، وما بين مشاكل فنيه، وما بين لعيبه غدروا وخانوا وعملوا مواقف وتسببوا في ضياع بطولات بالمواقف اللي عملوها. مش عاوز. وطبعا انتوا عارفين القصه بتاعت ليله ماتش ستيلنبوش والسفاره الامريكيه، والقصه دي طبعا دي قصه باينه قوي، وباينه ايه الغرض منها، لان كان ممكن تخلص في اي وقت، انما كان مقصود انها تضرب استقرار الفريق، وضربت استقرار الفريق وضيعت الكونفدراليه. فكانت احتمال انك انت ممكن تضيع منك الموسم كله. المهم الف مبروك للزمالك. الزمالك فاز النهارده، الزمالك فاز بجمهوره، قلنا من 1 لغايه 100. الزمالك بجمهوره، واللعيبه استرجلت. المدير الفني نقول له الف شكر للكابتن ايمن الرمادي، تولى المسؤوليه في فتره صعبه جدا. والراجل لازم يذكر فيشكر على اللي عمله بصراحه. يعني ان هو تولى المسؤوليه، وان هو الشجاعه بتاعته ان هو مش من ابناء النادي وتولى المسؤوليه، ويقدر يعني يكمل مع الفريق، ويقدر يحفز اللعيبه، ويقدر يوصلهم للمرحله ديت. فبيبقى بعد كده بقى توفيق ربنا، والحمد لله كان التوفيق معانا النهارده. الزمالك فاز على بيراميدز بضربات الترجيح بعد ما تعادلوا في الوقت الاصلي 1-1، ولعبوا شوطين اضافيين، استمر التعادل، وبعدين لعبنا ضربات ترجيح مع بعض. الزمالك احرز 7
ضربات، 7 ضربات، 8 ضربات ترجيح، وبيراميدز احرز 7 ضربات ترجيح. الزمالك ضيع عنده مصطفى شلبي وضيع عنده ناصر منسي، وكان كل ما يعني بيراميدز ضيع وخلاص مصطفى شلبي هيشوط الخمسه فيحسم، يجي مصطفى شلبي مضيع. بعد كده برضه بيراميدز يضيع فناصر منسي، بس ربنا كاتب في الاخر ان الزمالك يكسب، فالزمالك كسب الحمد لله. انا يعني من غير ترتيب بدردش معاكم على اجواء الماتش. الماتش كان صعب جدا، ماتش الجمهور النهارده اتحمل في يوم النهارده في وقفة عرفات، واحنا كلنا كمسلمين كلنا صايمين. الماتش بيتلعب الساعة 8 ونص، والناس بتفطر 8 و5، اذان المغرب هتفطر وتصلي المغرب، فكله فطر في الاستاد. فجو صعب، ويوم اجازه اصلا، يعني يوم عيد واجازه، والناس اللي بيسافر واللي بيجوا، الناس جت ترحلات من كل محافظات مصر النهارده. والنهارده لو كان في 70,000 أو 75,000 أو 80,000 بالساعة الكاملة كانت هتتملي الاستاد. يكفي إن التذاكر أول ما نزلت على الموقع ما كملتش 5 6 دقايق وخلصت. فيا ريت ويا ريت نشوف الاستاد مليان. يعني إيه المشكلة نشوف الاستاد مليان؟ ما هو ال 15 20 ألف زي ال 70,000، فيا ريت نشوف الاستاد مليان، كان هيبقى كرنفال. المهم جمهور الزمالك حفز فرقة الزمالك. فرقة الزمالك كانت في الشوط الأول أقل الأشواط، لولا جمهور الزمالك كان الماتش هيهرب. الزمالك بدأ بتشكيل، بقى نتكلم شوية بقى على سريع كده على التشكيل، وايه اللي كان وايه اللي حصل في الفرص اللي هي يعني الفرص الخطره في الماتش، لان الماتش ما فيهوش حاجات فنيات كتير، لان دايما النهائيات يعني ايه بتكسب ولا تلعب. هو يا حبذا طبعا انك انت تكسب وتلعب حلو. وعموما ما كانش فيه خطوره من الفرقتين غير كره خطره هنا وكره خطره هنا، والهدف هنا والهدف هنا، ده اللي في رايي الشخصي يعني. انما ما كانش فيه خطوره كبيره قوي يعني للفرقتين. الزمالك بدأ بتشكيل، بدأ بمحمد صبحي حراسة مرمى، عمر جابر، حسام عبد المجيد والونش واحمد فتوح، دونجا ومحمد شحاته وعبد الله السعيد، سيف جعفر وينج يمين، مصطفى شلبي وينج شمال، وسيف الدين الجزيري. الزمالك في الشوط الاول، الشوط الاول ما فيهوش غير هو الهدف، وبعد الهدف بدأ الزمالك يحصل له زي استفاقة شوية، بس ما كانش فيه فرص يعني قوية ولا حاجة. الهدف جه في الدقيقة 29، لونج باص طويل، لونج باص من وليد الكارتي، رفع الكورة في وسط في قلب خط الدفاع، ما بين المدافعين، ما بين حسام عبد المجيد احمد فتوح. للاسف عدت حسام عبد المجيد، واحمد فتوح ما عملش التغطيه المظبوطه بتاعته، التغطيه العكسيه بتاعته مظبوطه، طلع احمد عاطف قطه رغم ان هو نصهم في الطول، لعب الكره بالهيد. كوره كمان دخلت بالهيد، لو كان محمد صبحي عمل الفوت ورك بتاعه مظبوط كان هيقدر يشيل الكوره، لان الكوره ما كانتش عاليه قوي، وبالذات بانت قوي في الاعاده ان ممكن حارس المرمى لو اتحرك حركه الفوت ورك بتاعته وعرف يتحرك ياخد الخطوه او الخطوتين، كانت هي خطوه واحده وكان قدر يشيل الكوره، بس هو تمركزه ما كانش مظبوط. المهم خطأ مركب بدايته ان مفيش ضغط على وليد الكارتي، فلعب الكوره بكل اريحيه، مفيش ضغط من دونجا او من اي حد من خط الوسط، وكان اقرب واحد ليه دونجا. وبعد كده خطأ مركب ان الكره اترفعت في وسط المدافعين ودخلت بالمنظر ده. الزمالك بدأ بقى يحاول بعد كده يمتلك الكوره ويحاول يضغط، بس ما كانش فيه انياب هجوميه. جينا في الشوط الثاني حصل تغييرين، طلع سيف الدين الجزيري وطلع دونجا، ونزل ناصر ماهر وناصر منسي. ناصر ماهر نزل لعب هو بقى جناح، ونزل سيف جعفر ديفندر، ومحمد شحاتة بقى هو 6 مكان دونجا، وطبعا ناصر منسي بقى هو راس حرب. ناصر منسي بدأ بقى ايه، ناصر منسي يبان كمحطة، بيقف على الكورة وبيستلم الكورة وبياخد الكورة العالية، بدأ يبان عن سيف الجزيري بقى ان هو ليه فعالية اكتر. وتنينا في الكور ديت كده، ومصطفى شلبي ضيع كوره ما تضيعش، انه قاعد يرقص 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 يرقص، وداخل خلاص العب بقى الار 2 او اركن الكوره، الجون في قدامك فاضي، لقينا الكوره في السماء. ادي هي دي الفرصه الاهم، فرصه اللي هي بتاعت مصطفى شلبي، وهي الفرصه القويه جدا. لغايه ما جت الدقيقه 78، وبرضه المنقذ ناصر منسي، وثرو باص بيني طويل من وسط الدفاع، من ورا الدفاع، احمد فتوح عمله
لناصر منسي. ناصر منسي انفرد بالشناوي، احمد الشناوي طالع وبيحاول يعني يطلع بجسمه كده ويفرد جسمه وبطوله على اساس ان هيلعب له الكوره لوب من فوقيه. فناصر منسي لعبها له من تحتيه، من بين رجليه من تحتيه، حتى اتمزق فيه احمد الشناوي وخرج احمد الشناوي ونزل مكانه شريف اكرام. واستمر الماتش على كده، والحمد لله الزمالك اتعادل. وبعد كده نزل بقى محمود شيكابالا نزل مكان عبد الله السعيد. كان قبل كده بنتايك نزل مكان سيف جعفر في الدقيقه 63، ولما بنتايك نزل مكان سيف جعفر فتوح دخل في خط الوسط، وبنتايك لعب هو باك شمال. شيكابالا نزل في الدقيقه 84 مكان عبد الله السعيد، وعمر جابر جات له اصابه، فالزناري نزل في اخر دقيقه بدقيقه 89 مكان الزناري نزل مكان عمر جابر. في الوقت دوت في برضه نفس القصة، بيراميدز ما كانش ليه فرصة غير لما نزل مصطفى فتحي. عمل مصطفى فتحي عدى بالكورة ولعب كورة ار2 شالها محمد صبحي، دي احسن انقاذ لمحمد صبحي، وديت يعني الكرة الخطيرة جدا مثلا نقول لبيراميدز غيره. واستنى بقى الوقت الاضافي اللي قعدنا بقى الوقت الاضافي، استنى الوقت الاضافي برضو نفس القصه. الماتش بقى راي بقى كده برضو، يعني مفيش فرص حقيقيه من الفرقتين. يعني في كوره برضو مصطفى شلبي عدى فيها كده وكان ممكن ولعبها بالعرض ولغايه ما راحت لناصر ماهر. ناصر ماهر اتردد يلعب ولا يشوط ولا ايه، راح شايط. ما كانتش، ما يعني كانت التسديده مش متقانه يعني وكده، لان فيها تردد كده وفيها تحس انه خد قرارين في وقت واحد. لغايه ما دخلنا على ضربات الترجيح، وفي اخر دقيقه في دقيقه 120 نزل محمد عواد مكان محمد صبحي، ومحمد صبحي لازم يتحاسب على الحركه اللي عملها وهو خارج، لان الحركه دي ممكن تهز زميله اللي نازل مكانه، فزميله اللي نازل مكانه ممكن نخسر بسبب كده، حتى لو هو ليه حق. ومفيش حاجه اسمها ليك حق، انت في الملعب بتلعب بس، فما ينفعش يتعدى كده. لازم بقى في يعني الفتره اللي جايه بقى ناخد دروس مستفاده. المهم لعبنا، بيراميدز ضيع ضربه جزاء، وجينا في الدقيقه في الخامسه خلاص هنحسم خلاص هيحسم، مصطفى شلبي راح مضيع. بيراميدز بعد كده برضو واحنا بنلعب في ضربه وضربه ضيع، راح ناصر منسي ضيع، لغايه ما ربنا كرم في الاخر خالص وعلي جبر ضيع. وبعدين راح داخل مين بقى اللي ربنا كرم؟ محمود عبد الرازق شيكابالا. وده سبحان الله ده تكريم الهي لشيكابالا، لان شيكابالا مضيع في السوبر المصري قبل كده وكانت هي اللي هتكسبنا، فدخل شيكابالا والدنيا مكهربه. فربنا كان مخليله اللي احلى من السوبر المصري. السوبر المصري بطوله شرفيه، انما ديت بطوله كاس مصر، دي بطوله رئيسيه واقدم بطوله في البطولات اللي موجوده في الكره المصريه. وفزنا بالماتش. شيكابالا عمل موقف تاريخي ان هو دخل محمد عبد الشافي، هو اللي استلم. طبعا شيكابالا هو اللي اقدم وهو الكابتن، وعبد الشافي خلاص يعني اعلن ان هو ده اخر سنه ليه مع الزمالك خلاص، وهو اعتزل كره القدم. هو كان معتزل وكانوا رجعوه قبل كده لما احتاجوا له. طبعا عبد الشافي يعني ما حدش يقدر يتكلم عليه، لعب واخلاق واحترام وكل حاجه. بس بصراحه موقف من شيكابالا ان خلاه يستلم، حتى مش طلع يطلعه معاه بيستلم، لا ده سابه هو اللي يستلم، وصمم هو اللي يستلم وهو اللي يروح بالكاس للجمهور وكده عشان يبقى احلى ختام دي. المهم الف مبروك للزمالك، الف مبروك لجمهور الزمالك من هنا من 1 ل100. الف مبروك بعد كده لكل منظومه الزمالك بقى، اداره ولاعيبه وجهاز فني. مبروك للكابتن ايمن الرمادي اللي استلم الزمالك في وقت صعب جدا، وكان قلبه جامد والراجل غامر ان هو باسمه في الظروف الصعبه ديت ويكسب بطوله زي دي. مبروك لكل منظومه الزمالك، مبروك لجمهور الزمالك. اهم حاجه ان شاء الله ان الزمالك يبني على الفوز ده ويبني على البطوله دي، والامور هنشتغل دلوقتي بدون ضغط فنبني على الفوز ده. ومبروك العيد بقى عيدين للزملكاويه، ومبروك يا زملكاويه. وحلوه النهايات، احنا كانت حلوه البدايات بالسوبر الافريقي وحلوه النهايات بكاس مصر، وما بينهم دوري كان في الامكان ممكن نكسبه. للاسف شويه استهتار وشويه عدم ترتيب وعدم تنظيم ضاع مننا ماتشات كان ممكن بالماتشات دي نكسبها، لان احنا في الماتشات الرئيسيه مثلا يعني الاهلي بطل الدوري احنا كسبين متعادلين معاه ماتش والماتش التاني هو انسحب يعني انما احنا خسرنا من الفرق اللي كانت ضعيفه، فللاسف يعني الدوري ضاع مننا
بسهولة، ومش عاوز اقول بسهولة، يعني ضاع بسبب شوية عدم تنظيم. الكونفدرالية لعيب اتوجه ان هو يعمل حركة تضرب استقرار الفريق ليلة ماتش ستيلنبوش، اللي هو الماتش بتاع ستيلنبوش في دور الثمانية. ليلة ماتش ستيلنبوش يروح السفارة الأمريكية ويعمل بلبلة في الفريق عشان هو رايح، تعرف ان هو خلاص هيمشي بالفريق وكده، فيعمل بلبلة في معسكر الفريق وعمل مشاكل. وكان للأسف اللي اتخطط له اتنفذ. بس عموما يعني القدر والأيام بتاخد حق الناس يعني، وكما تدين تدان، افعل ما شئت كما تدين تدان. المهم سيبنا من الاشكال دي ومن الناس دي. الف الف مبروك للزمالك، الف الف مبروك لجمهور الزمالك، الف مبروك لعبد الشافي، وبنقول له هتوحشنا يا عبد الشافي، ولازم نشوفك كادر في نادي الزمالك وفي فريق نادي الزمالك، سواء بقى اداري او فني، انت خرجت من الباب الكبير. الف مبروك لشيكابالا اللي هو حط ضربة الحسم، اللي هو حسم ماتش الكاس النهارده. فألف ألف مبروك لشيكابالا، ألف مبروك للفريق كله بالكامل، ألف مبروك للكابتن أيمن رمادي، ألف مبروك للإدارة، ألف مبروك لكل الزملكاوية. كل سنة وانتم طيبين، وعيد مبارك سعيد عليكم، والعيد بقى عيدين، والعيد بقى جميل جدا، وكل سنة وانتم طيبين، ويا رب دايما في من عيد لعيد كده، ومن تقدم لتقدم لنادي الزمالك إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.